مشاهدي جريدة تعبير، مرحبا بكم معنا في هذا البث المباشر من امام المحكمه الابتدائيه بسوق الارباح. اذا اليوم معنا ملفات للشائكه بمدينه مولاي بوسلهام، الملف ديال دركي سابق للسلا او استولى على عده عقارات. اليوم معنا مسير ديال الشركه اللي غادي يعاودنا في التفاصيل حول المشكله ديال هذا. السلام عليكم. وعليكم السلام. شنو المشكل ديال المشكل هو انا كمسير مطعم اوتيل كافي ميرامار، لان هذه كانت واحد الشركه سوسيتي د بلاج اللي عندها تقريبا 100 سنه، كانت ملاكه ديال النصارى، ومن بعد النصارى باعوا ومشاو بحالهم، بقاو الملاكين اللي شراو عند النصارى. من بعد اتضح ان الدركي السابق اللي أدين في ملف ديال المخدرات ب10 سنوات سجنا نافذه، بدا كيدير تلاعبات. ولا بدات في الاول الشركه دعونا بسميت الشركه سوسيتي د بلاج بالافراغ. من بعد حكمنا عليهم حنايا في الاحكام القضائيه. في 2015 عاوتاني داروا دعوه بسميت سوسيتي د بلاج، داروا دعوه بسوسيتي د بلاج باش يفرغونا عاوتاني من بين العقار ديال ميرامار فيه 13 واحد، هي حنايا 14 واحد. دونك تحكم هنايا بالافراغ في المحكمه الابتدائيه ديال سوق الارباح. من بعد مشى الاستئناف وتلغى الحكم، ديال بالافراغ. من بعد مشينا للاستئناف ديال القنيطره، وتلغى الحكم الابتدائي ديال سوق الاربعاء الغرب. راه ملي تلغى هذا الحكم هو كان مخفي واحد العقد دوزو للزوجه ديالو في 1997 بعقد مزور، حيت حتى اللي الشريك ديالو المتصرف كريمي حتى هو كي داعيه دابا بالناس بالتزوير في عده عقود، من بينهم ديال ميرامار الاصل ديالها راه تيتر، اصل ديالها ديال موليها. هذا شرا من عند هذا شرا من عند هذا، سلاله ما يمكنش يجي كوميرس، ماشي دار ولا فيلا ولا هذه او لا الا كان داكشي يتباع ولا شي حاجه، راه اولا الملاكين اللي فيها دابا. دونك اش دار هويا في 2009 مشى زور واحد شهاده تقسيم اللي كتصدر من عند الجماعه المحليه ديال مولاي بوسلهام، ومشى حفظ بها في بسميت مرتو. ماشي انا التقسيم كان عند فرنسيه. انا جاي لك دابا. المشكل اللي كاين شنو هو؟ مشى هو خدا ديك شهاده التقسيم ومشى للمحافظه العقاريه ديال سوق الاربعاء الغرب وحفظ، خلى هذاك الشيء متخفي. فهمتي النيه ديالو تدليس على القضاء وتحايل على القضاء، خلى داك الشيء مخفيه من 2009. علاش؟ حيت في 2015 ما دعاش بسميه مرتو، دعا بسوسيتي د بلاج. هنا كيبين لك بلي ان انت ملي عندك العقد ديال مرتك صحيح ما فيه حتى شي حاجه، علاش ما تدعيش بالعقد ديال مرتك؟ علاش دعيتي بسوسيتي د بلاج؟ سوسيتي د بلاج تحلات في المحكمه التجاريه ديال الدار البيضاء والمحكمه التجاريه ديال الرباط، تحلات بقوه القانون. والدوله عينت مصفي اللي عنده شي ارض، اللي عنده شي حاجه ولا هذه، المصفي كيتكلف. راه ملي المصفي طلب له الوثائق ديال الشركه وهذه رفض يعطيهم. هنا فين خرج العقد ديال مرتو، ولا دعنا حنا بالعقد ديال مرتو وبشهاده مزوره، بعقد مزور، شهاده كيقول لك صادره عند الجماعه المحليه ديال مولاي بوسلهام اللي كان الرئيس ديالها في 1997 هو نفس الرئيس ديال دابا. كيصرح بلي ان هو ما عمرو عطى هذه الشهاده، ما مقيداش عنده في الريجستر، واصلا هذه الشهاده ما كتعطاش بالنموذج الفرنسي. دارت الخبره حتى هي تبتات بلي ان ما كاينش داك الشيء. ورئيس مجلس البلدي كيقول لك اودي هذه الشهاده حنا ما كنعطيوهاش بهذا بالنموذج الفرنسي، كتعطيها بنموذج عربيه. وفي نفس الوقت باش تعطى هذا شهاده التقسيم دير طلب، وفيه لجنه في العماله، فيه كدوز عن المراحل باش تعطاك. وهو ديجا الشركه راسلاته قبل من هذا الشيء، راسلات رئيس مجلس البلدي على اساس تقسيم، ما بغاش يعطيهم، قال لهم حتى تكون عندكم التقسيم النهائي. فهمتي؟ راه دونك هذا كيستغل داك. بالنسبه لهذا الحكم ديالو شنو كان في هذه القضيه هذه؟ اين حكم؟ الحكم ديال هذا التقسيم. لا التقسيم راه شدرات فيها التزوير. انا جاي لك
التزوير درنا شكايه تحفظت في 2018، عاوتاني خرجها السيد وكيل الملك، خرجها باش وحالها على الضابطه القضائيه ديال السوق الاربع للبحث، وتبحث دار فيها البحث، ورجعت عند السيد الوكيل وكيل الملك وحالها على قضيه تحقيق صدع الاطراف، من بينهم رئيس مجلس البلدي، ممثل الشركه ديال كوريمي اللي هو محمد صناجي، الاطراف اللي معنيين بالملف. والسيد رئيس الجماعه اكد في التصريحات ديالو عند قاضي تحقيق بان هذه هو ما عمره عطاها، هذا اللي صنعها من اجل المصلحه ديالو، فهمتي؟ اعترف في استعمال السلطه واستغل ذاك المتصرف اللي هو تمايا في الشركه، استغل هذا الشيء لفائدته ولابنائه وزوجته، فهمتي؟ دونك حكم عليهم قاضي تحقيق متابعه في التزوير والنصب في وثيقه صادره عن الاداره العامه واستعمالها بغير حق، وحالهم على المحكمه هي الجلسه اللي غدوز اليوم، من بين دازوا الجلسات، ولكن الجلسه اللي غدوز اليوم هي هذه دابا الجلسه اللي غدوز اليوم. اليوم عندكم الجلسه، بالنسبه للمحامين ديالكم شنو المحامين ديالنا راهم هنايا مستعدين باش يرافعوا كل شيء، وحنا لنا كامل الثقه في القضاء، وما ننساوش بلي ان باش نكونوا واضحين في هذه المساله، بلي ان الخطابات ديال صاحب الجلاله نصره الله راه غاديه في هذا الاتجاه ديال هذه المافيا ديال العقار وديو ديال الناس، والناس في الخارج ويجيو يلقاو يديروهم مفرغين بلا استدعاء بلا حتى شي حاجه. هذا الشيء راه لا يعقل، هذا الشيء راه ما يخلي الناس ما بقاش تستثمر لا في بلادها لا والو. ومن بين هذا من بين هذا الشيء اللي دار الامور اللي كاينه دابا هو عبد القادر اليعقوبي، الحاج عبد القادر اليعقوبي هو طيح الفراش على ود هذا الشيء. كل مره كيجيبوا العمله من تما على اساس باش يقادوا هذه، يكتشفوا كيجيو كيلقاو واحد كيترام عليهم. والاسباب ديال هذا الشيء ديال الترامي اللي كانت شحال هذه راه اكثر من 24 سنه والترامي كاينين، ولكن شكون اللي كان كيحرشهم هاد الدراكي هو اللي كان كيدفعوا. الدراكي السابق عنده سوابق عدليه، عنده في اتجاه المخدرات، مدان ب 10 سنين حبسا نافذه. هو شنو الصفه ديالو في هذه الشركه هذه؟ متصرف. هو استغل ذاك المتصرف ديالو، حافظ البقاع وحافظ كل شيء. دابا هادو عصابه اجراميه عائليه كيتراماو على اراضي ديال عباد الله بدون وجه حق، وكيستافدها هو وولادو، ومن بينهم العقار ديال ميرامار اللي هو ديال ملاك بعقار ديال ميرامار، ماشي هو فيلا ولا دار ولا هذا ملاكين من تيجي تجاري، وملاكين من الناس من عهد نصر فاش مشاو من الزراري لهذا الحجوبي لهذا هي سلاله كلشي مشري، وعقود ديال الفرنسيين، عقود ديال ماشي اجي ونقول انت بحال هكا نشجعوا المستثمرين باش لا. شوف دابا المافيا العقاريين دابا هذا كما قلت لك هذه المافيا، هذه المافيا واش ما عندهمش حاسبات، ما عندهمش رقيب؟ دابا هذا الشيء علاش حنايا هنايا دابا حنايا باش نبينوا الراي العام هذا الشيء، بلي انه هو هذا السيد راه ما يديرش في راسو كاين العداله ولا هذا، كيدعى بالقوه بلي ان عنده نفوذ، عنده هذه، ولكن حنا لنا كامل الثقه في القضاء وفي هذا الاتجاه. كما قلت لك راه الخطابات ديال صاحب الجلاله نصره الله راه باينه في هذا الاتجاه لمحاربه هذه المافيا، وهذا الشيء راه عين القضاء عليه، فهمتي؟ هذا الشيء اللي كاين. دابا الرساله ديالكم الان، وخاصه اليوم عندكم الجلسه، شنو هي الرساله ديالكم للناس اللي متابعين هذا الشان ديالكم اللي حقا ليها غادي ان شاء الله تكون ضجه اعلاميه على المستوى الوطني، وخاصه في قطع اليد لهذه المافيا اللي تيدير الشرطه استعمال السلطه؟ دابا ملي كنقولوا مافيا، هذه راه مافيا عائليه، هو ومرته وولادو، فهمتي؟ شكون اللي كيحميهم الله اعلم. ولكن حنايا دابا ماشي مافيا، حنا كنسمعوا مافيا راه فيها هذا راه هو ولادو اللي داير هذا الشيء بالتدليس والتحايل على القانون وهذه، واش فهمتي؟ هذا الشيء اللي داير هذا السيد راه ماشي زعما شي حاجه. ولكن حنا اللي كنطلبوا من القضاء ينصفنا، لاننا متضررين في هذا الشيء، وحنا قابلين للاستثمار في هذه البلاد، والناس كتجي كما قلت لك راه الحاج عبد القادر اليعقوبي راه طايح الفراش على ود سبب هذا الشيء، راه هما اللي مرضوه مرض مزمن،
مرض السرطان هما سببه الاعصاب، حيت هما ملي جاو شراو هادو هما في هاد المشاكل. هذا يخرج هذا، كيخرج هذا، كيدخل هذا، كيجي هذا. هادشي ماشي معقول. حنا ما كنشجعوش الاستثمار، حنا كنقولوا لهاد الناس ما تجيوش للمغرب، بقاو في الخارج بلا ما تجيبوا فلوسكم وتخربقوا راسكم هنايا. بقاو تمايا. هادشي اللي كيبان لي دابا حنايا. 14 عام ماشي بزاف بالنسبه لهاد كيفاش 14 عام. لا كما قلت لك راه الملف كان داروا الدعاوي بسوسيتي البلاج ومشينا وتحلت الشركه. كياخذ الوقت تحرك الشركه في المرحله الابتدائيه الرباط الدار البيضاء، وعاد هو ملي لقى راسو من حاصل الشركه تحلات وما بقاش عندنا، والدوله عينت مصفي بس يصفيو مع عباد الله. انا جبد هو هذه العقود، فهمتي. هنا فين كاين المشكل. بدون علم شركه عنده نيه مبيته. داكشي مخبيه. اذا ترصد لهاد الملفات باش يدي الاراضي ديال عباد الله. كيما دابا الناس في الخارج ملي كيجي لدارو كيخلص الضرائب، كيخلص الواجبات ديالو القانونيه، كيخلص كلشي، كيجي كيلقى دارو مفرغه. راه دايره كارثه، ماشي زعما حشومه هذا الشيء. انا المغرب ديالنا ماشي هكا خصو يكون، فهمتي. عندكم ثقه كبيره في العداله؟ عندنا ثقه كبيره في العداله ديجا. عندنا جلسه ان شاء الله، في انتظار نخرجوا ان شاء الله نكملوا معكم السجده ديال الملف ان شاء الله. اذا مشاهدي جريده عبير من الان الابتدائيه في مدينه سوق العبد